لك زهقتيني على الصبح، مع مين عم تحكي؟ لك مع واحد تعرفت عليه. هلا على chatting؟ chatting، ايه انجو ما تضيعيني بشرفك. طب خبريني، طب قولي لي حطي شو عم تقولوا؟ لحظة شوي، عم بسأله شو أكلتك المفضلة؟ ايه فتلك شو مهضوم، أنا كمان. طيب قد ايه قياس إجرك؟ ايه 43، يعني إنه منيح؟ لا 43. يعني طويل. تبع ايه. ناصح ولا ضعيف؟ ايه منيح medium. بيناتهم. مش معقول، معقول ما ألذه؟ لا no، خرب ذوقك ما اسالك، ليك عم بيسالني على شو لابسه، بلا سؤالي. ايه تحش منيح. لك شو اسمه، شو اسمه؟ اسمه سعد الحريري. سعد الحريري. سعد الحريري. ايه لكي وين ساكن؟ وين ساكن؟ بين السعودية وباريس. طيب عندك بيت بلبنان؟ بيتين. حلو. مش قليل؟ وين تعرفت عليه انت؟ على تويتر انجو، على تويتر. تويتر خلص.